غيره ما احب ثاني، عالريال موتاني، عالريال موتاني، غيره ما احب ثاني، عالريال موتاني، غيره ما احب ثاني، افضل نادي بالعالم، افضل نادي بالعالم، ملك الدوري الاسباني، ملك الدوري الاسباني. كل لاعب ازامط بيه كريستا وهقوين وكاكه، ابد باللعب ما يرحمون، والله تقول صكاكه، والله تقول صكاكه. ريال التاج عالبرشا، ريال التاج عالبرشا، بس عالفوز علمنا، كل لعباته بيها اهداف، لان عنده زلم خشنه، لان عنده زلم خشنه. عالريال موتاني، غيره ما احب ثاني، عالريال موتاني، غيره ما. كلمات الشاعر المبدع حسن الشاعر. افضل نادي بالعالم، ملك الدوري الاسباني، ملك الدوري الاسباني. كاكا اشوف هجماته وبنزيمه وكلاته، تشافي ويا مارسيلو راموس حلوة طلعاته، حلوة طلعاته. وقفنا وياهم سوينا لهم تشجيع، وهذا اخو المرحوم كبر صار بحاله، يعني هو بس يتيم وهذا اخوه، يعني شنو اقول؟ انا ريالي، انا من انا صغير انا احب ريال مدريد، يعني هسه اذا تجرحني يطلع دمي دمي ابيض مدريدي. هذا اخو ميسي، بس هو الوحيد دمه، هذا اخوه. وقفنا وياهم سوينا له فاتحة، واحنا بملعبهم اخذنا منهم 3 نقاط، كسرنا خشومهم، نطلبهم ثار اخذناه. بس قبل 5 سنين يعني هم ما ماخذين دوره، حقهم يفرحون، حقهم يتمتعون، ويعني هم شافهم بهاي اللعبة، ما شافهم يمكن غير هجمتين 3 هم استغلوها وقولهم. فرحتهم ما دامت، ميسي هذا المنغولي ما فرح، ما داس طوبة، ابد ما داس طوبة. انا اناشد جمهور برشلونة يجون يمي معاملة وصورتين 10,000 دينار، يجون ويانا يشجعون ريال مدريد، انصحهم نصيحة، ولا برشلونة من غاد تصير مكفخه ما ريال، مكفخه ما ريال. ميسي طلع من داري ولا راد، ميسي طلع من داري ولا راد، انا صحت بصوت حذرته، انا صحت بصوت حذرته ولا راد، انا شفته وتصعب علي احب.